سلام طنا هابلي كم يتعلو كم يتصنحوا انا لما عند فيديونا المع وزعلت زي عاوز محاورة ميديا زرر بتغينهم زعل فيديوهات اخاخي بحزركم متصني كاتم حدد ما ركب صمدو حزبتات سقات منچ نمخان ايكونن قند علامو هزغا بقولع تخينات انديام كافتنا يقدم هذه زغدده منقد خطفاكم يزبلنا زل مس إيرتران غورو رخبسي تاكتيكال كونلو كم زبان نغير يسرح منقد تات بمخفاتن هزو خمدليتو انقصاص كيلو اب تግራይ ክሳብ ሰንዓፈ ሰባት እናኸዶ ዕዳጋ ገይሮም በሰላም ይመለሱ ኣብ ኤርትራውን ዛላምበሳና መጹ ኣብ ዕዳጋ ገይሮም ናብ ዓዶም ይመለሱ አጽዋር ንምግዛእ ናብ አዘርባይጃን ከይዱ ዘሎ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በዚህ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ኩናት ምክንያት መምለስ አየር ሲኢኑ አው ኮፊሉሎ ይባላል زياتهم كالوت الناس على تزي كالوت حدش تحاورتات بحرب مخان كنرينا سناي مكتتار إنه يسلك عبيتي القناة زي حدش لونكم ساعات لايك شير سبسكرايب داغوركم جمروه نغزل الشمباركس فتوات تخطتلتي كم تو مدو كوننا بتمالي علت او كتما مغله صمدو هزوتات تግራይን ኤርትራን ዘድሃበ حدش ዘተ 5 ተኻይደ ዝርሳዕ ጉዳይ ኮነን ንዑ ሲዒቡ ከዓ ኣብቲ ዘተ ንሱ መምር ህብረሃ ዝተረኸበ እንትኸውን መምር ህብረሃውን ብዛዕባ አንጸላሊ ዘሎ ደበና ኩናትን ብዛዕባ እዚ ዝካየድ ዘሎ ክልቲኦም ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ዝኾነ ጽምዶ ሓፈሻው ዝኾነ መረዳእታ عند أقرب يركب استي كل مقالة مالنا فيديو صوت خطتيلني أنا ملص ركب صمدو حزبتات شمو بستفعلين صواب زي قدس نسال ساي وجن نموجدا ويكا أبلغلي سال ساي أكل ناي سقات منش نمخان أيكونن كند علامو حزبتات زنورم تأجم فتحهم ناونور تمليسهم متأي بروح تسفؤهم كقامتو مباريو زي أيكونن زيون كتقولوا أي تقولون زبل حيل تليجن تزنا أسا ناي سلام بهجي ناي تشوف الأصل زلوا مقتامون كدلي مالتي زي قلت سخون الله كلاي نتوي زركب زي استراتيجيكاوي إيو نمنتا استراتيجيكاون ولا زلنا ركب سلاميو اندحرلنا خوينا سلام ناي هزات استراتيجيكاوي روحاي ركب صطاون مرغغاعن مفتاريو انتلنايو صطان مرغغاعن استراتيجيكاوي ناي حزبي روحاي እዚ ركب زي حزبታት ኢኮኖሚያዊ ረኽኦም ከረጋግጽሉ ዝኽእሉ ናይ ዘመናዊ ንግዲ ኢንቨስትመንት መሰረት ምንጻፍ ይተልናዮ እዚ استراتيجيكاوي روحاي مبقسي خاء برقت تحلف مدرك كنقومون لنا جن مبقسيو بهجيو بهجي نايهزتا السلام بهجي نايكونومي السلام نايهزتات بهجي صتاوي وحسنا مركب نايهزتات بهجي إذا بقصو زي كردولنا ندلي من الوقت قال بعلم زعته يمناون بقيم أمورهم تمرزو ندحريت مملاس أبيهم بومقتصال بومطفاء زولو أكلات كله يخونو زيوم تتمرز صبغو يزبل اتوم نايزي منش زخونو حالتات جن بلح ناي ربحا قونسي يهزي تفتقر زلو أو إتبيع نحنا نقول زي ناي ربحا قونسيتات فتحلو زخيل أدل بتعم سفح يفتوى تخطتلتي اتو فيديو نتخطتلكم يمثل نيرو ممرر هذا العلم نتوتات كلاتهم حقيقية مالتوين إذا صمد زكايد زلو نسال سي أكال موقع زي كونس ركب كلتيهم هزوتات تقراين إرتران وحس جيركا زلاقنا الزلو وسلام نمركابي وندابلنا يركب ازي ركب كلتيهم هزوتات تقراين إرتران ككايد يولون زبل أكال اندحر دا أحالي دما ناي كلتيهم هزوتات بحاقي يجفلق سلزلو كي يجفلق عقداس إيو اندابلنا يركب مالتوين عقداس تخوينو نزا أكال زي كوينات بمولع كنوجدون خيرنا أبهالو إيو زمثلني استي نسخاتكم كأوز قداي زي انت حساب لكم ويكعريتو أبوتاكم انتو أمتلي الشمباركس فتوى تغطتلتي إذا خبرنا استي نفذت الفيديو نسقر تاتينا نروخو فيديو خا منقست بلصقنا أوزي كلتا سلسته معلتات نا أذربيجان أصوار نخغزي 5 خدز رسع قداي كونن نعو سيبو خا عبوتي زلو هلو كنتات عالماو خوينات مملس أير سينو أفتا ايربورت كفيلو خمزلو اند حبرونا يركو استي قدم قلمالنا تو فيديو ستخطتيلنا نملس أصوار ንምግዛእ ናብ አዘርባይጃን ከይዱ ዘሎ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በዚህ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ኩናት ምክንያት መምለስ አየር ሲኢኑ አው ኮፊሉሎ ይባላል
بتاعم كويس قر أنس منقست اليوم ولا أنت بتاعم كويس قر مك إذا كله أمونغو إيران أمونغو أمريكا أمونغو إسرائيل أمونغو سعودي أمونغو إذا كله تفتير زلوا مفتقات لو مدو صباح كجمر ينا تبعلم كله كوينات سي بدي الكاس ناب تخباب قيد أما علتي لعد سلسة شح ناي نفرتي عقل قلوت يكانسل كوي مزلو أبي أحمد 4 كيلو مملس سين 4 كيلو مملس سين انتي خونة جندي كم قرار ببابور بيقل Oh my god أنا بتعمي قريبني مسكينة يفتوا تخطتلتي إت فيديو أنا تخطتلكم يمثل نيرو مالتوين من قست بلتقنا أو دخلت سلسلة معلتات أصور نخجزة أذربيجان كيدو أو زح الساعات كعام استتولي إزلو على موخينات مملس سينو عفت إيربورت كافي لخمزلو عند حبرونا يركو إذا قد يزيد ما إنه من قست بلتقنا كوحد أيو نسعي وخع من قست بلتقنا أو زح الساعات عاوي يقلولاون عاوي سقاتن كمزلو كحبروكم يفوتو شمباركس فتوا تخطتلتي إذا خبر أنا استي نفس الفيديو نسقر سراويت إثيوبيا قدمون أبرها تخلو ممر أبرها تخلو خمس غلطة كافت خباري كافت دوب نهزو كيف لته نمنجست تجرايون كيف لته سلاحي لي وتيو نمنتاي وتيو من تانكن بوانت من تاناو مس إرترا فنبعاس بعنا أو خنطافاي كوني لي زغارا مالك سلازي منجستي إثيوبيا اتبي كوينات زنبرة صنتت صلحتاو من قدي ناقل صللو حزغعا بغلع بينات خفتلكم يه اتو كوينات انديام كافتنا يقدم هذي زقدد ايو زقدد من قد خطفأكم يه يزول النازلو وزي أقدي الناس اللي تردعنا إنا نافت صندو عتنا كعسرت والحقيرنا لنا هزونا قاعة وفوي تاريخينو فمن قدتات بمخفاتن ناي راما ناي زالامبسا ناي إيروب ناي بادمة الجلا أو ناي كالوت كوابتات زلو وفت دوب زلو من قدتات بمخفاتن هزو خمدليتو انقصا أسكيلو نسو طرح يكونن انقص قاس طرح يكونن أفتن كوابتات نسو أفت حرز وطو كوابتات أتيو حرستاينا أز حلف خرمتي حارسو مهرتو أساسينوي سي نقداوي ركبون ترينا خاب تقرأي كساب سنعفة سبات الناخدو عداقا غيروم بسلام يملسو خاب ارتراون زالام بسان نموسو أو عداقا غيروم عدوم يملسو ناب ارتراون سقاب أسمرا مالتي نمحمراو قداي نمرعا خوني خيل نحزن خوني خيل تفقيد اللهم كيدهم تساتفهم زبون سبات ارتراويان يهونو تقارو بزحاتيهم وزينا يريد يقدم هذه أين ورد يفتوا تخطتلتي ات فيديو أنا تخطتلكم يمثل نيرو مالتوين سراويت بلصقنا كاودوبات تግራይን ኤርትራን بسلاحታ خم زوصون بسلاحتا زوصلو مخنيات ድማ امونغو تግራይን ኤርትራን حادش زخنه ኩናት ንخولا حاسبهم كافت بوتا نسو كم زلقاقو اندحبرنا يركب هز تግራይን هز ኤርትራን ድማ بانصارو ابز حس ساعات صمدو بمفطار سلاماو زخنه نورو اندامرح يركب لالي 1000 كيلومتر تعاطي زنهر دوبات ድማ تخفيتو حرستوت سرحون كم زجمرون كالوت نغادو تግራይን ኤርትራኑን افت بوتا سندخدو نغدم يفصمو خم زلون عند حبرنا يركب شمباركس فتوا تخطتلتي اذا خبر انا استي نفس صوت الفيديو نسقر مس إيرتران غورو رخبسي تاكتيكال كونلو كم زباه ነገር አይሰራን بلصقنا ዝፈጠሮ ስሕተት ኣሎ ቲፒኤልኤፍ ኢህአዴግ ዝፈጠሮ ስሕተት ኣሎ ሻዕብያ ዝፈጠሮ ስሕተት ኣሎ ዝባው ግንባር ስለዚ ነዘን ፀገማት እዚአን ጥራሕ ፈቲሕና ኣብ ቀጻሊ ግን ዝኾነ ይኹን ዝበሃል ነገር ኣይሰራን ስለዚ مس إيرتران غورو رخبي استراتيجيكال كونلو زي مالت ناي نوح ايوان علاماتات اوصيخا صلواتات بزقنس منقدو كنسرح كنكللا زي خامن يسرحو منغس يسرحو بوليتيكا ودوات يسرحو توزينيو موفمنت تتقيمن نابرعا حزب إيرترا حزب تግራይ حزب سمين كوعلو خلالو ازبل كون خلالو تخالي
ኣብ ሪሶርስ ኤንድ ካፓቢሊቲ ፑሊንግ ዝበሃል ኣሎ ባህርያዊ ዓቕምታት ሃብትታት ናይ ዞባዚ ዝጥቀም ማለት እዩ ንሕና ካብ ኣምሓራ ካብ ዓፋር ተነፂልና ናብ ቤት ናብ ዝኾነ ይኹን ዓደይ ንኸድን ካብ ኤርትራ እውን ተነፂልና ናብ ዝኾነ ይኹን ዓደይ ንኸድን ጎረቤትና እዮም ፈተና ፀላና ማለት ኣብዚ ኣብ መንጎና ዘሎ ናይ ታሪክ ተቃርኖ ናምፃና ናተናቆርና ምኻር ከይኮነስ ኣብ መንጎና ዘለዉ ባህርያዊ ፀጋታት ተጠቒምና ንስትራቴጂክ ፀላእትና ብዘፍሽል መንገዲ ክንከይድ ክንክን ኣለና ዝብል ክኸውን ኣለዎ ተኻሊእ እንደገና ዘላቕነት ዘለዎ ናይ ህዝብታት ርክብ ሓደ መንግስቲ ምስ መፀ ወይ ሓደ ፓርቲ ምስ መፀ ዝፈርስ ርክብ ከይኮነስ ኩሎም ህዝብታት ብሰላም ዝነብሩሉ ፀጋታቶም ብኣግባብ ዝጥቀሙ ታሪኻውያን ፀላእቶም እውን ብኣግባብ ዘፍሽሉሉ መንገዲ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ ዝብል ሓሳብ ኣለኒ ተኻሊእ እንደገና greater stability and deterrence ዝበሃል ኣሎ ርግኣት ዘምፅእ ገዘፍቲ ፀላእት ክመፁ ከለዉ እውን ዝዓግድ ንኣብነት ፀላእትና ኣብ 5 ዓመት ኣብ 10 ዓመት ኣብ 20 ዓመት እናመፁ ህዝቢ ትግራይ እናብረሱ ህዝብታት ኤርትራ እውን ናይ ኤርትራ ሉኣላውነት እውን ብዝተፈላለየ መንገዲ እናጣሓሱ ዝኸድሉ ዘሎ መንገዲ ከይኮነስ ነዚ ብዝግባእ ከፍሽል ዝኽእል ክመፁ ከለውን ንላዕላውነትና ክጥሕሱ ከለውን ጠጠው ብዘብል ኣልያንስ ክኾን ክእል ኣለዎ ዝብል ሓሳብ እዩ ዘለኒ ብቐንዱ ድማ እዚ ሞቭመንት እዚ ዓብዪ ዝኾነ ፖለቲካዊ ኣስተላልፋ ሒዙ ራእይ ሒዙ ክንቀሳቐስ ክኽእል ኣለዎ ዝብል ሓሳብ እዩ ዘለኒ ብቐንዱ ንሕና ተጋሩ ምስ ኤርትራውያን ንገብሮ ረኽቢ ምስ ደለይቲ ሰላም ምስ ደለይቲ ፍትሒ ምስ ዲፕሎማት ናይ ኤርትራውያን ዲፕሎማት ምስ ተጋሩ ንሕና ደለይቲ ሰላምን ሕውነትን ኢና ፈሪሕና ንፈጥሮ ርክብ ወይ ተሃንዲድና ንፈጥሮ ርክብ ከይኮነስ ክልቲኡ ህዝቢ ናብ ሰላምን ሕውነትን ዘምፅእ ንዓፋር እውን ንኣምሓራ እውን ቶታሊ ንህዝብታት ሰሜን እውን ኢቭን ንኢትዮጵያ እውን ሰላም ክፈጥር ዝኽእል ሞቭመንት ከም ዝኾነ ዝርድእሉ መንገዲ ክስራሕ ክኽእል ኣለዎ ተኻሊእ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ዝግበር ሽርሕን እዮም ዩቲበራት ሚድያታት ፖለቲካዊ ፓርቲታት ሎካል ኤንድ ኢንተርናሽናል ኤንጂኦ እዚ ረኽቢ እዚ ናይ ሰላም ረኽቢ ከም ዘይኮነ ናይ ኩናትን ወረኺናትን ረኽቢ ከም ዝኾነ ናይ ሕወሓት ጥራሕ ከም ዝኾነ እዚ ናይ ሕወሓት ረኽቢ ኣይኮነን ባይዘው ኢሊት ተጋሩ መጀመርያ ኢሊት ተጋሩ ደለይቲ ሰላምን ሕውነትን ዘምፅዎ ሞቭመንት እዩ ሕወሓት ተተሓዊስዎ ሰየ ባይቶናት ተተሓዊስዎ ወይ ውናት ወይ ሳልሳይ ወያነ ወይ ካልኦት ናይ ትግራይ ፖለቲካዊ ውድባት ተተሓዊሶ እሞ ንሰላም ፀገም የብሉ ዝብል ኣጀንዳ ሒዝና ቁፅሪ ሓደ እንደገና ኣብ መሰረታዊ ህላወና መትከላት ናይ ትግራይ መሰረታዊ ረብሓታት ብዘይሕሽ መንገዱ ልእላውነትና ብዘኽብር ሓድነትና ብዘጠናኽር ሰላምን ምሕዝነትን ብዘምፅእ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ፖለቲካዊ ኣፈላላይ ስሩ ፕሮሰስ ብዝፈትሕ ፖለቲካዊ ኣፈላላይና እውን ብይሕደር ሕጅና ሄሉና ጉዳይ የፍትዋ ተኸታተልቲ እቲ ቪድዮ ነተኸታተልኩም ይመስል ነይሩ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ሓሳብ ወይ ከዓ ርእይቶ ዘለኩም ሰባት ኣብ ቦታ ኮመንት ክተቕምጡለይ ብትሕትና ይላቦ የፍትዋ ተኸታተልቲ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ነዛ ስካዓ ዝተኸታተልኩማ ትመስል ነይራ ብኻሊእ ብለፅል ቪድዮ ሰዓ ንራኸብ በብለለኹም ይመችኹም ሰላም ኩለይ ሰሰና እዩ